إلهي بيسعد لي هالصباح الأكابري، بعيدا عن الشيشان تايب هذا اللي بخلقتي بدي احلقها. المهم، تتذكروا قصة الزلزال اللي زمان حكينا لكم اياها؟ بتعرفوا قلنا لكم نحن متضررين زلزال، بعيدا عن هي السالفة ما لنا فيها. المهم انا اليوم كنت سهران عم طلع لكم track، والله العظيم والله العظيم اني ماني قادر اوقفه. ولما بعته لرفيقي علاء قلت له اقسم بالله بعت لك track لاحفادنا يسمعوا، هالدرجة مبسوط، لك كثير مبسوط. فجأة بندق الباب علينا، شو في يا أكابر، شو في يا جماعة؟ قال والله بدكم تخلوا، ما في بيت. قلت له شو ما؟ قال ما في بيتكم تخلوا. ليش؟ البنايات اللي حوالين البناية اللي نحن فيها كلها على الهد. يعني مو مشان شي عم ورجيكم. عرفوا ال track هذا اللي حينزل بعد شهر وحيخبط الدنيا ويمكن يوصل العالمية، والله العليم بتعرفوا من وين طلع. حلاق حكيني. حب وحنان.